برك هزيمة الجولة الافتتاحية في جابس وتأكيد البداية الموافقة أمام أمل حمام سوسة، حمل لقاء قوي في القفصة بضيف الملعب التونسي، حوار داخل الحوار بين المدرب الفرنسي باتريك لويك اللي يحضر لأول مرة على بنك الاحتياط بعد إصابة أبعدته نصف شهر على التدريب واللي سبق تدريب الملعب التونسي. نعود لأطوار اللقاء في شوطه الأول والمستوى الفني كان بعيد عن انتظارات الجماهير اللي حضرت، نسق بطيء ولعب متقطع من الجانبين. قوي في القفصة يتوخى الكرات الطويلة في اتجاه نزار قربوش كمهاجم وحيد افتقر إلى المعارضة. الملعب التونسي خير التبادل القصير للكرة مع سرعة الثنائي أوروك وكواسي وكان وراهم حليم الدراجي، لكن دائما في غياب فرص التهديف إلى حدود دقيقة 37. موعد أول عملية منسقة من جانب أبناء باردو، أسامة السلامي يصوب على القائم الأيمن، كرة تعود أمام برهان غنام والبقية هدف أول للملعب التونسي. ثلاث دقائق بعد أسامة السلامي في تنفيذ كرة ثابتة وعلى طريقته الخاصة يغالط عبد الرحمن البعبورة. متاعب قوية في القفصة تتواصل ودقيقة 42 بناني خليفة في مناقشة قرارات الحكم خالد الجيزاني. العملية تكلفوا انذار أول ثم في نفس اللقطة انذار ثاني وبالتالي الإقصاء. 2-0 للملعب التونسي ونقص عددي لقوى في القفصة. هذا ما بقى من شوط أول كان ضعيف فنيا بكل المقاييس. بداية الشوط الثاني كانت سريعة خاصة من جانب قوي في القفصة في ظل بعض التعديلات اللي قام بها المدرب باتريك لويك. الملعب التونسي يقبل ضغط القوافل اللي أثمر هدف تذليل الفارق في الدقيقة 67. علاء البوسليمي في تنفيذ ركنية تصويبة قربوش يتصدى لها الحارس الخلوفي في مرحلة أولى، تعود الكرة أمام كاماغا اللي يمضي على استعادة أمل العودة في النتيجة. خطورة الملعب التونسي في 30 متر الأخيرة تمكنوا في دقيقة 75 من هدف هو الثاني في رصيد برهان غنام بعد تمهيد من أوروك. آخر عملية في المباراة كانت من أقدام نزار قرموش والامتياز للحارس الخلوفي في القائم الأول ما منعتش الملعب التونسي من تحقيق ثاني ثلاثية في بداية هذا الموسم على وقع ثاني انتصار على التوالي أمام قوي في القفصة اللي مازال ينتظروا عمل كبير لاستعادة توازنه. Aujourd'hui, c'est pas ok, Stade Tunisien gagne 3-1, mais c'est pas le Stade Tunisien qui gagne parce que pour moi, ils ont. C'est pas eux qui ont fait la différence, c'est nous. Mais oui, c'est nous qui nous donnons les bâtons pour se faire battre parce que on était bien, même on a joué pratiquement 60 minutes à 1 de moins avec un effectif qui est limité. On fait des erreurs individuelles. Eux, les Tunisiens, ils ont profité de nos erreurs et puis c'est tout. اعتقد الملعب التونسي استحق الانتصار نتاعو مقارنة بالحجم اللعب اللي عمله. المنافس صعيب على أرضه جاي من هزيمة، هذه كلها خلتنا نركزوا على المباراة ونعرفوا أنه المباراة باش تكون صعيبة. دخلنا مباراة كما يلزم، صبرنا في المباراة اللي هذا مهم. المنافس ما قلقناش هجوميا لأنه ما عطيناش المساحات اللي تميز بها المهاجمين نتاعو لأنهم عندهم السرعة. نجحنا باش نسجلوا هدف ثم دعمناه وهذا افضل سيناريو كان بالنسبه لنا. ثم شويه تراخي صار في الشوط الثاني خلى المنافس يرجع في المباراه، لكن مره اخرى عملنا تغيير هجومي باقحام هيثم بن سالم اللي مكننا باش نمشيو اكثر للهجوم وسجلنا هدف ثالث اللي انهينا به المباراه. بعد